السلام عليكم، كي راكم لاباس؟ ايوا يبالي راكم والفتوني، تشوفوني في l'auto وتشوفوا هاد ال portail على بالكم باللي مغامرة جديدة. ريت نقص climatiseur بالك ال son تاعو راهي هكذا يبان لي خير. alors دروك المغامرة كيفاش؟ عيط لي حنا الجمعة جيت نضرب فيها قيلولة مور الفطور، عيط لي صاحبي محمود قال لي جيب البراد تاع لاتاي والغاز الصغير وخلطت عليا. قلت له كيفاش؟ باتا غير القعدة العشية قال لي جيب الحيفه ومخده والبراد تاع لاتاي والغاز. هذا ما راني معبي، ما قال لي لا تجيب لا الماء ولا دراهم ولا والو، راني معبي l'auto تي الحيفه براد تاع لاتاي والغاز، واني زايد maillot en cas puisque رحنا الصيف وريها 33 درجه. راني متفقوا جهة قبور تاع ابو اسحاق الطيار جهة تحت سيدي بومدين، راني متفقوا تما في القهوة وتما يبان. انا ما ن décider ما نعمل ما والو، انا نمشي يركب ونقول لها فاين، يقول لي دور منا ندور منا، يقول لي دور منا ندور منا، ما خصنيش نخمم اليوم غير نتبع. انا عاود وليت قبل ما نقلع هادي شحال ما vérifi تش الكوارت تاع l'auto. هادي شوف carte grise لصقت قلت لي هادي شحال ما حليتهاش. carte grise l'assurance حتى 2025 سكانير يكمل حتى 2025. ال permis فين راك ال permis؟ باقي نحوس غير على ال permis. هاو هذا ال permis. دروك رحنا في premier périphérique هنا واحد في هذه الجهة برية على اليد تاعي، هذه برية اسكيزما ابو تشفين مسميه على ال militaire تاع الاستعمار، وهذه بوجديده بوجديده، وهذه بناك عين الحوت تاع تما داك البنيان الجديد، البنيان البالي تاع عين الحوت راه من تحت. عين الحوت كان شغل بكري وقت فرنسا، هو قبل فرنسا كان village عتيق، كانت جهة عتيقه وقت فرنسا شغل indigène، village indigène ما فيهش البولي تلبسان هاي فريات. انا هذيك الجهة راني طالع وراني دروك في périphérique 1. تلمسان ما يقدوش يعملوا les périphériques بزاف على خاطر هاد ال périphérique معناتها الطريق السريع ماشي السيار، طريق السيار هو l'autoroute، الطريق السريع هي route express. ما يجموش يعملوها بزاف الطريق السريع، وكما واحد عندهم péri واحد un طريق السير واحد وزوج وثلاثة واربعة وخمسة. تلمسان ما يقدوش، تلمسان جاية ماشية في جبل ما كانش كيش الدور عليها. هادي منا بكري كانوا يسميه négrier على ثاني على حل militaire فرنسي، دروك مسمينها نسيت اسمها négrier، نسيت اسمها دروك. شو مازال نهضروا بالحسومه تاع بكري. شتوان négrier هي شتوان. شو هذا سبيطار جديد تاع ال cancer بعيد الشر عليكم هذا، وراني دائما بهذا هذا التريمي جديد عاملينو، عملوه خصيصا على خاطر السبيطار داك تاع ال cancer كشرهم موجدين باش مناو هكذاك شغل هاد الجهة تعمر. طيارنا عندي حوالي واحد 4 كيلومتر باش نوصل عند اللي هاود معاه محمود. شوف خلطنا دروك هاد المحور دوراني، شوف من عين تمشي تمسكرة الطريق تاع بكري تاع وهران من على اليسار، هادي هنا الصفصيف en face الصفصيف. هنا نجمو نمشيو طريق السيار شرق غرب، كاين دخله واحدة اخرى من هاي الصفصيف، ندورو على اليمنى باش نطلعو حتى هاد الصفصيف village تاع بكري. وشنو هو مداك الاسم تاعو كشو العادي ما عاودوش بدلوه. شو هناك en face كاين قبور تاع les chrétiens، قبور تاع النصارى، عمري ما مشيت له. كيش تعرف لي قبور تاع النصارى من بعيد؟ شوف كي تسيب دوك السجور، شوف السجور متدورين، شوف ما دعوتهم دوك السجور تعرف بلي مقبره. كي سقسيت قال لك بصح مقبره، عمري ما مشيت لها pourtant قريبه. هذه. طريق الصفصيف راهي غير تعمر صاي، دوك ما تبقاش شابه هكذا. هنا مازال مليحة كي بكري، بصح كي تطلع شوية بنيان يكثر. شوف طريق الباليه كانت منا دروك ولات. انا كنسيو طريق الباليه نشوفو نتمشاو معاها حطنا نسيوها. مش عارف الا سايله عليها، الا عليها تفوت ولا لا. صح اللي حتى نعرف ها هو ال rond-point تاع الصفصيف. وهنا الطلعة باش نطلعو الضريح تاع سيدي بوسحاق الطيار. نتفقوا في هاد محمود، نتفقوا في هاد القهوة، ان شاء الله نصيبو هنا ولا ما نصيبوش. السلام عليكم، مساء الخير خوتي، احبابنا، ضيافنا، ضياف ربي، احبابنا، العالم كاع راه يشوف فينا. ان شاء الله تعجبكم هاد ال voyage، وحنا ماشي نعملوا واحد السفرية فيها نزهه والشبيبه كاع تاعنا، باش تشوف الشبيبة الصاعدة اللي راها ماشية ان شاء الله. الشبيبة الصاعدة راكم تشوفوا، رحنا مشيت العرعار، راكم تشوفوا العرعار اللي خلات لنا تاريخ كبير. هذا هو محمود اللي كان يستناني في القهوة، صبتو الحق هو مع اصحابه، قعدنا تقاوينا شنو طولنا من العصر وحنا تما حتى دروك ريها 27 بتنا تما. هيا دروك كي خرجنا ديك ال train programme والو، قال لك خاصنا نعملو، واش انا عارض تقول لي خاصنا نعملو. هيا قال لك محبة الأحباب، الملتقى دار بيناتنا ملتقى. مالا انا طلعت proposition، قلت انا هودو البورسي مرساو، انا ن proposer وانت تحك الجيب. قال لي بسم الله. هيا رحنا متراسين. هذه مرسى بن حوالي واحد 120 كيلومتر، دوك نوصلوا لها في الليل ان شاء الله. دروك بدينا نخرجوا من تلمسان، شوف دخلات على تلمسان كي نجيو ماجي مهرب كيشافوا. محمود راه عاد معايا مازال ما طردتوش. تفكرت حاجة نقولها لكم، هذا السفر اللي رحنا مسافرين مانيش عارف الاحساس تاعي يقول كيما هكذا، حنا العالم راه يحوس يخدم علينا انا وعمر، العالم راه يخدم علينا انا وعمر. حنا نحبوا بلادنا ونموتوا على بلادنا، ولا واش قلت يا عمر؟ تحية الجزائر، تحية الجزائر، 1 2 3 1 2 3 viva l'Algérie. ان شاء الله هاد الاتحادات اللي راهم والروحانيات اللي راهم تاع ان شاء الله ربي يسقد البلاد، وان شاء الله هاد 5 جويليه 7 جويليه ان شاء الله تجوز على بخير وعلى خير، والله يرحم كاع الشهداء صغير وكبير. ضحك الشيخ صحيت ال message راه فات الصديق تاعي. هي شكيله يا خوتي. انا دروك انا راه باغي نسقسيكم، انا دروك عمر حنا قابضين طريق، قلت له نديرو 100 100، قال لي اعطيني 200، قلت له اعطيني 100 ونعطيك 200، وما راش باغي يزين النية، وكان باغي يزين النية. شوف انا وكان يزين غير النية معايا ويعطيني 100,000، تشوفوا live كي نجبدو 200,000. وهذه طريق رحنا قابضينها، وهو دا قال لك محطة النقل البري لولاية تلمسان، وهذه عيطوا له المقام تاع محمود الشهيد البشير تلمساني. من هنا هذا عجبتك هذه مليحة ولا صح؟ يا خوتي هانا نوريكم، قلت ها شوف هات 200 صح، اعطيني انت 100 وزيد 100. شوف انا هوا اللي راكم تشوفوا، هاي ديال الامانة راها خضرة، ها وراه فيها خضوريه. اعطيني 900 باش نوري لهم اسم راه كاين السربيطه باش يشوفوها. تزين نية. ايوا زين 900,000. غمض عينك ما تشوفش. هي ما تشوفش. انا سمحوا لي ما تشوف. جابت 50,000. ما تشوفش. جابت 50,000. زيد 50,000. صافي بديت عاود. شو عاود بدلت رايك، كنت ماشي السربيته نخبيها. ريت شو ريت. ريت شو. هاي هادي 100,000. ها زيد ديك 50. وهي هادي 50,000، هادي 50,000. باغي يطير على 200. شوف. قال لك محمود نضربوا التصويره قبل ما تظلم. نضربوا التصويره مع الكوشي قبل ما تظلم. ها هو الحاج محمود. يا خوتي في البيئة ما خصناش تلوث البيئة، راكم تشوفوا ما خصناش تلوث البيئة. أغنية سقساني لي ما راهي انت مازال ما كميت، ما سقسيتش عليا. أغنية كي تكون أغنية حنا قريب نخرجوا الموتور نمشيو نصوروا لكم بلاكا تاع الحدود. داروها urgence باش يعرفوا بلي راني ماشي للمغرب. بليك ماشي urgence. عطيتو عليا خليتوني هكذاك. حباتها تيرا شاعله قديها قديها خليهم. حساب المهيدي يا ودي. هذيك كنا نصوروا قدامها لا تاع les frontières خير. frontières خير. لالا مغنيه. لالا مغنيه مع لالا ستي. لالا ستي. ما توحشت ديك الرقده على البحر هكا، توحشتها تي. باش تعرف. هاو معروف ماشي بورسي. تا بورسي غادي نطقسو زعما. غادي نقول لك نضربو تاع الملوك. شي حوايج يتصوروا مع هادي فاهم. la frontière. نقدر ياخذ صحاب اللي يجيو من الشرق. يجي من الشرق يبقشوا la frontière algéro-maroc. تجي غريبة. احنا بعاد هنا. شوف اخو الزهواني جاري منك زهواني. الزين بايت برا. الزين بايت برا. هادي راه عليا يبان لي هادي الزينة بيت برا. هذا علاش يقاريو هنايا شوية؟ علاش؟ واصل. هذا علاش يقاريو هنا؟ علاش؟ خاطر كاع الناس جات تسولني باش يشوفوا يستغلوا ندعوا mouvementé. ها هو موراك البنات les familles. كيفاش تكتب مغنية؟ مغنية MAGHNIA. هذه A6 décapotable. A6. هذه A6. شوفي la 13. ما يبانش هاك. من بعد كيفاش تبقى تزومي ولا كيفاش؟ من بعد. اسمها هذه pro. وهذيك يا دنيا. ما طاحت. حكاية. احنا قريب باب العسة. حكاية. ياك باب العسة. باب العسة. oui باب العسة. قاري نشريو بالك خبز، نشريو مدربل باش ناكلو مدربل ونبكيو. المدربل مع لا وحنا نضربو المدربل. هذه هي. هات. عندهم شوية جديدة، ها هو عنده ينبسس، جيب غير زوج ما تكثرش، تنشريو مدربل. ها وصلنا لباب العسة، شرا لنا شوية مش عارف اسم شرا. اسم شريت؟ كيما راكم تشوفوا خوتي شريت دربلو، وحده مدربله وحده محاجب سخونة، الثانية كانت باقية. اي وحده الثانية بالك ما تصبش، هذه هي الثانية. ياك جيب لي درا تضرب محاجبه وانا اضرب. نتقاسموا الهم. نتقاسموا الهم. شو وصلت حتى لهنا؟ ركبتو هنا؟ ما كانش. اش ماشي ريتشو ريتشو ريتشو. كاين كاطو حاجب ما كان. جيب الباب مغلي ولا ما جابش؟ لا. قال الحامي، غير نشوفوا الحامي، اسمع هذا الحامي. حامي مايس حامي الدرا. مرحبا. ياس. وزيد. مازال. كاين غير المايس. ببوش. ماشي ببوش. كسكسيتا فين سيبو؟ قال لك تبع عند الجامع الخبز. مطلع سخون وجديد. صح قال لك مطلع سخون وجديد. شي الدخان؟ لا ما عندوش. ما قالكش فين تسيب الدخان؟ هذا؟ لا هذا تاع التليفون تيبان. وما نشوف بعد الجامع تاعو. هاي؟ هنا قارينا عند النقطة القريبة اللي بين مروك و l'Algérie. نحوسو نقطعو. Welcome to مرسى بن مهيدي. سيمون عمر يا ربك عندها خرجة. عمر عاود هذيك الدرجة، هذيك الدرجة تعاود تحكى قاعد تمرق اعمار يا صافي لعب سلام. يلا صور شوية، صورنا شوية، صور شوية اللي توا كلهم خاوه خاوه. معنا عمر راه يضرب فيها الكاشير fromage. تشوف تضرب ذاك. راكم تشوفوا خوتي عمر راه في التريطوار يضرب فيها كاشير فرماج، بصح ماشي كاشير، pâté، pâté تاع ال dinde. واش رايك على هذا السفرية؟ احنا غنبداو بصح ان شاء الله تفوت شابه. هاي الحبة الثالثة. هاي من هنا، هاي اللي نشوفها، هاي الحبة. تشوف هاي. عمر بغيت نسقسيك، دوقني شوية وياك. عبد الله دوقني شوية، ما دوقنيش. صح، دوقني شوية. يح شوية، يح شوية. ما في ربي ماشي فيا. دوقني شوية، يح شوية، يح شوية. ما تاكل بوحدك، بصح بنادم قالك طعام. المهم شو والله خليتك pâté بزيادة. نعطيك شوية، نعطيك؟ لا لا لا، خليتك pâté زعما بزيادة، زيد عزيز عليا من هنا. لا نعيف من يدك عمر. صح فهمني هذه l'appareil photo oui black، كيفاش هذه oui black؟ اسمع كيفاش زعما شابه ولا كيفاش؟ لا la référence نشوفو كاين دوكا في الدور. صور اخوة صور ماشي المغاربة كيفان ولا غنمشيو نشوفو خاوة خاوة. عندك غدة بابا. شنو داروا لنا؟ واش مداروا؟ إيه هذا ما كاش كاين. كاش كاين؟ نشوفو بصراحة. كاين؟ شوف عليك عمر دروك شوية صوت. كاين شي ربع مستعمل. والله. كنحاول. هاي الدخلة تاع طوسي. نزيد الخير. هنا مازال نية. كيفاش؟ هنا كي تكري appartement ديريكت ça y est، الشتا كي يكري لك nombre de personnes، فهمت؟ فين هادي؟ الشتا كي يكري دار 4 ناس. تجي زوج وطيك كيلو. هنا لا، هنا deux familles يقسموا normal. إلا عاد جاع نقسم معاك. لا الحمد لله، الحمد لله. جبنا نصور واحد الصورة، اجي تمنا. لعبها انت، لعبها انت. شوف. هاي. فين؟ والله الدنيا راضي. علاش؟ تشيتشي على تشيتشي، تشيتشي على تشيتشي. من هنا مليح تربح ال live. ها؟ من هنا مليح تربح ال live. فوق 70,000 تاع مكعب الصوالح. علاش؟ نزيد live واحد اخر بلا صايد راه مكمل لا؟ مازال شوية. ديك السوس ديال الضو صفر شنو؟ الضو عندهم تاع بكري. ها والله دير ال live تاعك. صحيحة هادي نقعدو عليها. نقولو غير 70,000. بصراحة كلشي كنا الماء. شوف راه من هنا كاين حوايج. ايه شي قرعة ما باردة شي باردة مليح. حبسوا على هذيك الملوية. فوق حبسوا عليها. كاين الطلعوا شريو قرعة تاع ماء. سخنوا لها تا تحتساو. صحاب لا les conventions. Go.